أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. غادي نشوفوا كيف تتم التبادلات الغازية التنفسية على مستوى الرئتين، يعني كيف تتم التبادلات الغازية التنفسية ما بين الدم والرئتين على مستوى الهواء السمخي. باش نديروا هذه الآلية خصنا نكشفوا بعدا اولا نبينوا بان راه بالفعل كاين تبادلات غازيه ما بين الدم والرئتين. اذا لهذا الغرض غادي نديروا واحد الوثيقه وغادي نحللوا المعطيات ديالها، وان شاء الله منها غادي نكشفوا وجود تبادلات غازيه تنفسيه ما بين الدم والرئتين على بركه الله. نسطر جدول الوثيقة. عندي هنا الدم الداخل إلى الرئتين، هنا الدم الخارج من الرئتين. غادي ندير هنا ثنائي الأكسجين، ثنائي الأكسجين بالمليلتر في 100 مليلتر من الدم. غادي نسطرها. هنا ثنائي أكسيد الكربون CO2 بالمليلتر في 100 مليلتر من الدم. عندي هنا 14 20 60 50. بلا ما نضيع الوقت في كتابة العنوان ديال الوثيقة هو تركيب الدم الداخلي إلى الرئتين والخارج من الرئتين فيما يخص ثنائي أكسيد الكربون وثنائي الأكسجين. إذا غادي ندير هنا واحد الرسم تخطيطي وبخطاطة الرئتين هما. هنا دم داخل، هنا دم خارج من الرئتين، هنا الدم، ها الرئة ها الدم. مزيان، نرجع للوثيقة. الدم الخارج، الدم الداخل إلى الرئتين اللي غادي ندير عندي فيه الأكسجين يساوي 14 O2 يساوي 14 مليلتر في 100 مليلتر من الدم. الدم اللي خارج O2 يساوي 20 مليلتر في كل 100 مليلتر من الدم. إذا إلا لاحظت هنا الدم اللي داخل الكمية، الدم اللي داخل فيه الأكسجين 14 الكمية ديالو، واللي خرج فيه 20. باين هنايا كاين فرق بيناتهم، اللي دخل قل من اللي خرج. إذا هنا تزادت واحد الكمية ديال الأكسجين للدم. هاد الكمية اللي تزادت ما عندها منين تجي إلا من الرئة. إذا هنا الدم أشنو دار؟ أخذ O2 من الرئة. نرجع لثنائي أكسيد الكربون. الدم اللي داخل CO2 فيه يساوي 60 مليلتر في كل 100 مليلتر من الدم. الدم اللي خارج من الرئة CO2 فيه 50 مليلتر في كل 100 مليلتر من الدم. إذن هنا دخل الدم كثير، من اللي خرج من الرئة خرج قليل، ناقص ب10. فين بقات هذيك ال10؟ 100% بقات في الرئة. إذا أشنو داير الدم على مستوى الرئة؟ طرح ثنائي أكسيد الكربون. إذا سهل باش نقرا الخطاطة. أشنو هي النتيجة باش خرجت؟ هو أن الدم يأخذ O2 من الرئتين، يعني يأخذ الأكسجين عفوا، ويطرح في الرئتين CO2. إذا هنا الرئة تعطي الأكسجين وهو تأخذ منها ثنائي أكسيد الكربون.
إذا هنا بان لنا بأن هناك تبادلات غازية تنفسية ما بين الدم والرئة. غادي نمسح ونجيب وثيقة أخرى اللي بها غادي نبين آليات التبادلات الغازية التنفسية ما بين الدم والرئة. نحاول نرسم واحد الوثيقة. هذا مثلا سلخ رئوي، وهنا عندي شعيرة دموية هي. نعطي سميات: سلخ رئوي، دم داخل إلى الرئة، دم خارج من الرئة. هذه شعيرة دموية. وغادي نشوف الضغط الجزئي ديال كل غاز. هنا الضغط الجزئي ديال الأكسجين 13.3 كيلو باسكال. كيلو باسكال هي الوحدة ديال القياس ديال الضغط، بحال كيف ما تنديرو في قياس الأطوال، متر كيلومتر إلى آخره. الضغط الجزئي ديال الأكسجين هنا في الدم الداخل 5.3 كيلو باسكال. إذا غادي نرجع للغازات. الغازات بصفة عامة عندنا قانون انتشار الغازات تيقول: ينتشر الغاز من الحيز ديال الضغط الجزئي المرتفع إلى الحيز ديال الضغط الجزئي المنخفض، ويستمر هذا الانتشار إلى أن يتعادل الضغط بين الحيزين. مزيان نطبقوا هذه على الأكسجين بصفته غاز. إذا الأكسجين هنا نديرو باين مزيان O2. الأكسجين الضغط الجزئي ديالو هنا 13، الضغط الجزئي ديالو في الدم 5. إذا غادي ينتشر الأكسجين من الحيز اللي الضغط ديالو مرتفع للحيز اللي الضغط ديالو منخفض. إذا غادي يجي الدم هنا. علاش جا الأكسجين من هواء السلخ للدم؟ لحقاش بصفته غاز، والغازات تتمشي من الحيز اللي الضغط الجزئي ديالها مرتفع للحيز اللي الضغط الجزئي ديالها منخفض. إذا الأكسجين الضغط الجزئي ديالو في السلخ 13، الضغط الجزئي ديالو في الدم 5. من طبيعة الحال غادي يمشي من 13 ل 5، غادي يمشي من هواء السلخ إلى الشعيرة الدموية، غادي يمشي من الرئة إلى الدم، ويستمر هذا الانتشار. غادي يبقى يخرج الأكسجين، يبقى يخرج من هواء السلخ للدم حتى أن يتعادل الضغط ديال الأكسجين ما بين الحيزين، يعني ما بين الدم والهواء السلخي. يعني غادي يولي يبقى يخرج الأكسجين حتى يولي الضغط ديالو في الدم يساوي 13.3 كيلو باسكال. مزيان نشوف ثنائي أكسيد الكربون. ثنائي أكسيد الكربون الضغط ديالو PCO2 هنا 5.3 كيلو باسكال في هواء السلخ. نشوف الضغط ديالو الجزئي في الدم الداخلي يساوي 6.1 كيلو باسكال. مزيان اصلا الارقام غير باش نبينو راه مرتفع ولا منخفض. الا شفت هنا ثنائي اكسيد الكربون بصفته غاز راه حتى هو منطبق عليه قانون انتشار الغازات. اذا منين غادي يمشي ثنائي اكسيد الكربون؟ غادي يمشي من البلاصه اللي الضغط ديالو فيها مرتفع للبلاصه اللي الضغط ديالو فيها منخفض. فين مرتفع الضغط ديالو؟ مرتفع في الشعيرة الدموية في الدم. فين منخفض؟ في الهواء السلخي. إذا غادي يمشي ثنائي أكسيد الكربون من الدم إلى هواء السلخ. نبين مزيان هادو باش يبانو هاد السهومة. إذا ثنائي أكسيد الكربون غادي يخرج من الدم وغادي يدخل للهواء السلخي، يعني غادي يدخل للرئة وغادي يخرج في الهواء الزافي، يعني الهواء اللي تنتفرو اللي تنتنفسو اللي تنخرجو. ويستمر هذا الانتشار، يعني غادي يبقى يخرج ثنائي اكسيد الكربون من الدم الى الهواء السلخي الى ان يتعادل الضغط بين الحيزين حتى يولي الضغط
ديال ثنائي أكسيد الكربون في الدم يساوي الضغط ديالو في السنخ، يعني يساوي 5.3 كيلو باسكال. ملي ولي الضغط ديال ثنائي أكسيد الكربون في الدم يساوي الضغط ديالو في هواء السنخ مبقاش يخرج صافي، وهذا دم خارج. إذا آلية انتشار آلية التبادلات الغازية التنفسية هي هذه. وهاد السهومة شرحنا علاش، هو علاش الأكسجين جا من السنخ للدم، وعلاش ثنائي أكسيد الكربون خرج من الدم للهواء السنخي. علاش؟ حيت الضغط الجزئي ديال كل واحد فيهم مختلف بيناتهم. تيمشي كل غاز تيمشي من البلاصه اللي الضغط الجزئي ديالها فيها مرتفع للبلاصه اللي الضغط الجزئي ديالو منخفض. اذا مشى الاكسجين من السنخ للدم حيت الضغط تاع الاكسجين في الدم في السنخ مرتفع ومنخفض في الدم. مشى ثنائي اكسيد الكربون من الدم للسنخ علاش؟ حيت الضغط الجزئي ديالو في الدم مرتفع وفي السنخ منخفض، وتيبقى هذا الانتشار حتى تيولي الضغط الجزئي ديال كل واحد فيهم يساوي الضغط الجزئي ديال كل واحد فيهم في السنخ، تيتعادلوا ما بين الدم وما بين السنخ. اذا نكمل على الانتشار، يعني فين تيمشي هاد ثنائي اكسيد الكربون، تيخرج ثنائي اكسيد الكربون لبرا، هذا هواء الزفير مالو غني بثنائي اكسيد الكربون، وهذا اللي جايب لنا الاكسجين هو هواء اللي تندخلو للرئه، يعني هواء الشهيق مالو غني بالاكسجين. لو بغيت نعطي العنوان رسم تخطيطي، يمثل ولا يبين التبادلات الغازية التنفسية على مستوى سنخ رئوي. إذا بهذا أكون قد أنهيت الحصة. نتمنى إن شاء الله كاع اللي شاف غادي يكون فهم. نرجو من الإخوان اللي يلا تيشوف القناة ديالنا يدير معنا اشتراك، أبوني، ويفعل الجرس باش يوصلوا الجديد من عندنا، ويدير لنا اللايك جيم، وعطيونا الكومونتير الله يجازيكم، عطيونا التعاليق، علقوا لينا على هادشي اللي تنديرو، عطيونا التعاليق، تعاليقكم تهمنا، بالتعاليق غادي نقدروا نحيدوا اللي ما عجبكمش ونزيدوا اللي مزيان الى اخره، ونتمناو القناه تكبر وتزيد لقدام ان شاء الله. وبهذا انتهى الكلام.